السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة حروب وخرائط، وعودة أخرى إلى الحرب الروسية الأوكرانية، وتحديدا إلى جبهات مقاطعة دونيسك. وضمن هذه الجبهات نتكلم اليوم عن جبهة باخموت. هذه الجبهة التي حصل فيها تطورات ملحوظة خلال الساعات الماضية. ما هي هذه التطورات؟ وخصوصا بعد الهجمات التي قامت بها القوات الروسية تجاه مركز مدينة باخموت. كل ذلك سنناقشه إن شاء الله خلال هذه الدقائق. وأولا الخبر نأخذه عن موقع liveyomap.com، يقول أن القوات الروسية أو الاشتباكات تدور حاليا في مناطق نوفاغورسكا كوديما، هذا محور، وهي المناطق الجنوبية من باخموت، وأيضا في مناطق كوديما سيميغيليا، وأيضا إلى الجنوب من مدينة باخموت وبقية الجبهات. ولكن ما يهمنا هو هذا الخبر أيضا من نفس الموقع، يقول أن القوات الروسية شنت هجمات، ولكن هذه الهجمات كانت تتركز من اتجاه فلودروميفكا تجاه ياكوليفكا، وهي مناطق أيضا تقع شمال شرق باخموت. ولكن المحور الأخطر والأهم هو اتجاه بوكروفسكا باخموت. هذا المحور حصل هناك تطورات ملحوظة وخطيرة جدا قد تؤثر على مجمل معركة باخموت. أين تقع هذه المنطقة؟ سنلاحظ ذلك من خلال الخرائط، إضافة إلى مناطق اشتباكات في جنوب باخموت تجاه منطقة فيرجينا. هذه هي جبهة باخموت التي تقع ضمن الأقسام الشمالية من مقاطعة دونيسك في إقليم الدونباس شرق أوكرانيا. والاشتباكات التي جرت خلال الساعات الماضية هي شرق مدينة باخموت وجنوبها أو مدينة أرتوبوفسك بنفس الاسم. الآن الاشتباكات تجري في الأطراف الشرقية للمدينة وفي أطرافها الجنوبية، ويبدو أن هناك محاولات روسية حثيثة من أجل الاقتراب من باخموت، إما من الشرق أو من الجنوب. نلاحظ أن التحصينات التي قامت بها القوات الأوكرانية منذ عام 2014 وإلى يومنا تتركز في تطويق مدينة باخموت بدفاعات قوية جدا، إضافة إلى المناطق المرتفعة التي تقع إلى الجنوب منها والمؤدية نحو مدينة دونيسك عاصمة مقاطعة دونيسك. بعد أن سيطرت القوات الروسية على محطة الطاقة الكهربائية جنوب باخموت، وأيضا حاولت أن تتقدم شمالا من نوفا لوغانسكا من أجل الوصول إلى سيميغيليا وكوديما، وأيضا هناك دفاعات قوية تقريبا منذ قرابة الأسبوع، والقوات الروسية لم تتمكن من التقدم من هذا الاتجاه. لذلك بدأت تركز على مناطق شرق باخموت، وتحديدا منطقة بكروفسكا. هذه منطقة بكروفسكا التي حصلت فيها الاشتباكات خلال 24 ساعة الماضية. إلى محاولات القوات الروسية التقدم نحو باخموت من الشرق أو الجبهة الشرقية لباخموت، إضافة إلى محاولات الجنوب الشرقي لباخموت. هذه هي جبهة بكروفسكا التي تقع مباشرة إلى الشرق من مدينة باخموت، وحوالي من كيلومترين إلى 3 كيلومترات فقط عن أطراف مدينة باخموت أو مركز مدينة باخموت، الأطراف أو الضواحي الشرقية للمدينة. ما الذي جرى في هذه الجبهة، جبهة بكروفسكا باخموت؟ هذه خريطة أكثر وضوحا لكي نفهم ما الذي يجري أو جرى في هذه الجبهة. هذه هي مدينة بكروفسكا، وهناك طريق حيوي ومهم يؤدي إلى مركز مدينة باخموت، ولكن هناك منطقة تقع على الطريق الدولي أو الطريق الخط السريع الرابط ما بين كراماتورسك ومدينة دوسك. هذا الطريق هناك منطقة مرتفعة تسيطر على هذه المنطقة، وهي منطقة مشرفة على باخموت وعلى بكروفسكا، إضافة إلى المناطق الجنوبية من باخموت. لذلك ركزت القوات الروسية خلال الأيام الثلاثة الماضية، وخاصة مقاتلي فاغنر أو سرية فاغنر أو كتيبة فاغنر أو المرتزقة فاغنر كما يسميها الإعلام الغربي، تمكنت من السيطرة على هذه المنطقة، إضافة إلى فوج تكتيكي
روسي كان يتواجد في كلينوفا من أجل الاقتراب من مدينة باخموت، وخصوصا إلى الدفاعات الرئيسية التي تدافع عن مركز مدينة باخموت. ولكن أيضا هناك خط دفاعي آخر يقع إلى الشرق من هذا الطريق الدولي الرئيسي، وإضافة إلى المناطق الجنوبية. لذلك ركزت القوات الروسية من أجل السيطرة على هذه المنطقة المرتفعة والمشرفة والتي تعتبر حيوية جدا، والسيطرة عليها كما قلنا سوف تسيطر على أطراف مدينة باخموت الشرقية. وفعلا تمكنت القوات الروسية في الساعات الماضية من السيطرة على هذه المرتفعات، إضافة إلى أن مقاتلي فاغنر تمكنوا من الدخول إلى أو الوصول إلى الطريق الرئيسي المؤدي إلى مركز باخموت في هذه المنطقة تحديدا، أي أن الآن القوات الروسية أصبحت على أطراف مدينة باخموت من الجهة الشرقية. السؤال هو الآن ما هي الخطوة المقبلة للقوات الروسية بعد أن وصلت أطراف باخموت؟ هل سوف تقتحم مدينة باخموت مباشرة وتدخل قتال مدن وحرب شوارع كما حصل في ليسيتشانسك وسيفرودونسك، أم أنها سوف تقوم بتطويقها من الشمال أو من الجنوب؟ أنا أتوقع أن تكون الحركة المقبلة للقوات الروسية بعد أن وصلت أطراف باخموت الشرقية سوف تقوم بعملية التفاف من الجهة الجنوبية من أجل إسقاط الدفاعات التي هيأتها القوات الأوكرانية أو الاستحكامات الدفاعية التي أجرتها في المناطق الجنوبية من باخموت. وقد تكون الحركة المقبلة أو الخطوة المقبلة هي إحاطة باخموت من الناحية الجنوبية في محاولة لتطويقها من الجنوب، وبعد ذلك من الممكن أن تقتحم المدينة أو تكمل تقدمها شمالا لإحاطتها من الجهة الغربية والتقدم شمالا نحو مدينة كراماتورسك، أكبر مدينة تقع في الأجزاء الشمالية من مقاطعة دونيتسك. إذن هذا الذي حصل خلال الساعات الماضية في جبهة باخموت بمقاطعة دونيتسك في إقليم الدونباس في شرق أوكرانيا. نأمل أكون قد أوصلنا لكم فكرة عما يدور من اشتباكات وقتال في جبهات شرق أوكرانيا. في الختام لا تنسوا دعمكم من القناة من أجل أن يصلكم كل ما هو جديد في الحرب الروسية الأوكرانية من خلال قناة حروب وخرائط. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.